بطريركية الأقباط الأرثوذكس أسقفية الخدمات العامة والاجتماعية مركز قم وامشي يرحب بكم ويقدم لكم تدريب التوجه والحركة مع المدرب باسم فايد والمدربة نيفين فؤاد. مع تحيات مسؤول وحدة الكف البصري عماد رزق. أهلا بكم. النهاردة اللقاء الخامس من تدريبنا التوجه والحركة بأسقفية الخدمات العامة والاجتماعية مع الأستاذ باسم فاي والأستاذة نيفين. بنرحب بكل الأعضاء والناس الموجودين معانا، وبنرحب بالأستاذ باسم والأستاذة نيفين. تحياتنا لكم جميعا. اتفضلوا. أهلا بحضرتك، أهلا بكم في المحاضرة الخامسة من سلسلة محاضرات التوجه والحركة. الحقيقة النهاردة محاضرتنا غنية جدا، عندنا 6 عناصر أساسية أو 6 موضوعات هنتكلم فيهم النهاردة. إن شاء الله ينال إعجابكم في المحاضرة دي. العنصر الأولاني هو حركة شخص كفيف مع شخص مبصر بدون تلامس. 2 الحركة عن طريق العصا البيضاء، وإيه هي وإزاي بنتحرك بيها في الأماكن والظروف المختلفة. 3 كيفية التعامل مع الأشياء الساقطة. 4 التعامل مع الأشياء المكسورة أو المسكوبة. 5 نصايح للتعامل أثناء استضافة شخص كفيف. 6 بعض التطبيقات التكنولوجية اللي بتساعد المكفوفين في حياتهم اليومية. أهلا بحضرتك أستاذ باسم. أهلا بيك أستاذ نيفين. كنا الأسبوع اللي فات اتكلمنا عن الاصطحاب وكيفية حركة شخص كفيف مع شخص مبصر، وحضرتك وريتنا ازاي الشخص الكفيف بيمسك الشخص المبصر عشان يحقق لنفسه الأمان، وإنه كمان يبقى حاسس بكل حركة بيعملها الشخص المبصر فبيقدر يمشي معاه في أمان. وكمان النهاردة هنتكلم عن الاستقلال والعصا البيضاء. هل في حلقة وسيطة بين المشي مع شخص مبصر عن طريق الاصطحاب وبين الاستقلال والخروج شخص كفيف بمفرده؟ بصي هقولك على حاجة. هو الاستقلالية نقدر نسميها جزئين. أول جزء اللي هو بدون تلامس، اللي هو شخص كفيف مع شخص مبصر بدون تلامس، دي استقلالية جزئية، ماشي، وهنتكلم عليها دلوقتي بالتفصيل. تاني جزئية اللي هي الاستقلالية التامة، ألا وهي اللي هي إيه؟ العصا البيضاء. طيب ناخد أول جزء اللي هو استقلالية الشخص الكفيف لما يكون ماشي مع شخص مبصر. طب إحنا بنعمل الحاجة دي ليه؟ وارد إن يكون الشخص المبصر شايل حاجات فبالتالي مش هنعرف نمسكه. وارد إن الشخص المبصر والشخص الكفيف يكونوا هما الاثنين شايلين حاجات فبالتالي مش هيعرفوا يتلامسوا مع بعض، مش هيبقى فيه تواصل جسماني. ووارد برضو يكون الشخص المبصر بعيد عن الشخص الكفيف وعاوز الشخص الكفيف يجيله من غير ما يروح له، او يكون مش عارف يتوصل له، او في حاجه معاه مثلا مش عارف يروح له بيها، او اي حاجه من هذا القبيل. فبنعمل طريقه جميله جدا. فبنعمل ايه؟ بنعمل حاجه اسمها طريقه الساعه. كلنا طبعا عارفين الساعه العقارب اللي هي ساعه المبصر العقارب. الساعه دي بيبقى 12 لو احنا ماسكينها في ايدينا هنلاقي 12 فوق، 6 تحت، 3 يمين، 9 شمال. تمام؟ طيب لو احنا بقى مكاننا فين من الساعه دي؟ بنحط نفسنا في وسط الساعه، مكان المسمار بتاع العقارب اللي ماسك العقارب كلها، اللي هو في وسط الدايره بالظبط. طب دي هتفيدنا في ايه؟ لما اجي اقول لك ايه 12 يبقى انت كده ماشيه لقدام على طول، ان خلاص انت بقيتي في نص الدايره فبقت 12 قدامك، 6 وراكي، 3 يمينك، 9 شمالك. تمام؟ ده بقى المكان اللي احنا فيه، الدايره اللي احنا فيه. طب لما اجي اقول لك 12 هتروح انت ماشيه فين؟ قدام. لما اجي اقول لك 3 يمين. حلو قوي. طيب لو انا جيت قلت لك 3 بقت 12 موجوده فين؟ بعد ما لفيتي ودخلتي يمين 12 بقت قدامك تاني. واخده بالك ولا اشرحها لك تاني؟
لا خلاص، يعني خلاص انا نسيت الوضع الاولاني وانا على ايوه وضع جديد دلوقتي، فبقت 12 قدامي. يعني انا خلاص بالظبط حاولت، يبقى بقت 12 قدامي. تمام. اي اتجاه هقوله لك الساعه بتلف تاني، ويبقى الاساسي بتاعك ايه؟ 12 قدامك، 6 وراكي، 3 يمين، 9 شمال. في حاجات متخلله بين الارقام دي، يعني عندنا 1 و2 بين 3 و12، 4 و5 بين 3 و6، وبين 6 و9 7 و8، وبين 9 و12 11 و10. طب لما اجي اقول لك مثلا واحد، هي كده واحد دي لا محصله 3 ولا محصله ايه 12، يبقى انا همشي ايه لقدام ورب بس بسيط. بزاويه ناحيه اليمين. ايوه بالظبط كده، بوربه بسيطه. لما اجي اقول لك 2 يبقى انت هتزودي الورب شويه، او الزاويه هتنفتح معاكي شويه. تمام. تمام 3 و9 و6 و12 دي حاجات صريحه، يمين شمال فوق ورا وقدام، ماشي. لكن اللي بيتخللهم بنحاول نعرف هم موجودين بين انهي رقمين، وبنحاول نمشي ايه بزاويه شويه. طيب انا دلوقتي قلت لك ايه؟ قلت لك 3. طيب 3 دي مش يعني يمين؟ طيب 3 دي يعني يمين، انت مش عارفه تلف يمين مثلا، فهنعمل ايه؟ احنا هنلف يمين، يبقى الرجل الشمال ثابته مكانها وشها لقدام عادي. هلف رجلي اليمين واخلي كعب رجلي اليمين في بطن رجلي الشمال، يبقى كده رجلي اليمين ايه؟ خدت اتجاه اليمين. هحرك رجلي الشمال جنب رجلي اليمين وابدا اتحرك، انا كده خدت الاتجاه اليمين. ده للناس اللي ما بتعرفش تلف، لان في ناس كتير ما بتعرفش تلف يمين وشمال وكده. تمام. ودي بنسميها ايه؟ زاويه 90 درجه. طب لما اجي اقول لك 6 دي ايه؟ ورا. طبعا احنا مش هنرجع بظهرنا، مش هينفع نرجع بظهرنا، فهنلف 180 درجه. ال 180 درجه دي يعني ايه بقى؟ يعني 90 و90، يعني اكني هلف يمين وبكده احط رجلين الاثنين جنب بعضيهم، والف رجلي تاني واحط رجلي الاثنين جنب بعضيهم، يبقى انا كده ايه؟ راجع 90 في 90. 90 في 90. تمام. طيب احنا قلنا ايه اهم حاجه في سير الشخص الكفيف مع الشخص المبصر، الا وهو ايه؟ ان يكون في ايه؟ عنصر الامان. ماشي. وبالتالي قلنا على المسكه الاساسيه الاصليه اللي احنا قلنا عليها. طيب وقلنا في شواذ للقاعده. طب لما يبقى في شواذ للقاعده يبقى لازم يكون في ايه؟ ما دام مفيش تواصل جسماني كويس او مفيش عنصر امان جميل، لازم يكون في سين بين الشخصين مع بعض، الشخص الكفيف والشخص المبصر. السين ده عباره عن ايه؟ مش وارد واحنا ماشيين مع بعض برضه ومفيش تلامس جسماني بيننا يكون في سلم قدامك او رصيف قدامك، سواء طالع بقى نازل اي حاجه زي كده؟ هنعمل سين متفقين عليه، ايه سين ايا كان. لما اجي اقول لك سين يبقى انت عرفت ان ده قدامك ايه؟ سلم. طب يا ترى السلم ده طالع ولا نازل؟ سلم طالع. اول حرف من طالع ايه؟ طه. احنا بنتكلم بالعاميه. ماشي. طب لما اجي اقول لك سين طه يبقى ده ايه؟ طالع. سلم طالع. طب لما اجي اقول لك 3 سين طه، 3 سلالم طالعه. صح كده؟ ايوه. طب لما اجي اقول لك 3 سين نون، يبقى 3 يعني سلمات إيه؟ نازلين. برافو عليك. برافو عليك. هو ده السيب اللي احنا بنتكلم فيه، يعني من غير ما يكون في تواصل. طبعا لو في تواصل طبعا انت حسيتي بالحركه طبعا لما طلعنا ونزلنا من غير ما اقول لك حاجه خالص، لكن ما فيش تواصل يبقى لازم اقول لك. ماشي. طيب 3 سين نون، 3 سلم نازل، 3 سين طه، 3 سلم طالع. طب لو في رصيف اجي اقول لك ايه؟ ر، يعني رصيف. طب رصيف طالع يبقى ر ايه؟ طه. برافو. طب رصيف نازل يبقى ر ايه؟ نون. بس احنا عايزين السين ده. السين ده هو اللي هيخليك تتحركي بامان، ومش هيخليك تحسي اي لخبطه خالص، وهتلاقي نفسك ماشيه بحريه تامه عادي جدا، مفيش اي حاجه خالص. يبقى احنا كده عملنا ايه؟ استقلاليه جزئيه للشخص الكفيف بتوجيه من مين؟ من الشخص المبصر. دي اللي هي استقلاليه جزئيه. اوكي، نتنقل لدرجه اعلى من الاستقلاليه. حضرتك تدينا فكره ايه هي العصايه البيضاء وازاي بنتعامل معاها او ازاي بنستخدمها؟ هو الاستقلاليه التامه طبعا للشخص الكفيف اللي هي ايه؟ العصايه البيضاء. كام واحد مننا يكون متفق حد قريبه، حد مبصر يعني اي يكون حد قريبه ايا كان، صاحبه، جاره، اي حاجه من هذا الكلام، ويحصل ان هو ايه؟ ما يجلوش. كتير بتحصل كتير. تمام.
فبالتالي تلاقي نفسك ما رحتش المشوار، بيعطلك، بيقلل، بيحتاج فلوس معينه، رايح تعمل مشوار معين، رايح تعمل ديل معين، فتلاقي نفسك اتعطلت نتيجه ان عدم وجود الشخص المبصر، مع ان هو متفق معاك بس حصلت له ظروف. وارد، ما كل الناس معرضه للظروف. في الحاله دي هتعمل ايه؟ هتستسلم ان انت تتعطل؟ لا. في الحاله دي كل اللي عليك تروح واخد عصايتك وزي الشاطر كده نازل من غير ما تعطل نفسك. تمام؟ طيب العصايه دي، انتوا عارفين العصايه دي قصتها ايه؟ العصايه دي قصتها كان في واحد، هو اجنبي طبعا، مش فاكر نسيته ايه بالظبط، كان عايش في مدينه كف بصره. المدينه دي كان فيها عربيات نقل كتيره بتبقى راكنه وحاجات زي كده. فالراجل مش عارف يمشي، مش عارف يتحرك في المدينه نتيجه ان كف البصر. فاخترع فكر ان هو يجيب عصايه يحسس بيها ويمشي بيها في الشارع. طور العصايه دي، كانت عامله زي العكاز. اتطورت العصايه دي لغايه ما خدت اللون الابيض. مفيش عصايه في الدنيا كلها ابيض غير عصايه المكفوفين. هو برضه حط ستيكر يميز الاشخاص اللي معاقين بصريا، وحط عليها ستيكر تاني يميز الاشخاص اللي عندهم ازدواجيه في الاعاقه، وحط عليها كمان شريط مضيء، شريط فسفوري. طب الشريط الفسفوري ده حطه ليه؟ هو حط الشريط الفسفوري ده عشان يبقى عاكس للاضاءه. يعني حضرتك لو ماشيه في الشارع كده بالعصايه بتاعتك ماشي، وحد ماشي جاي في وشك ماشي، وضرب النور الكشاف بتاعه مثلا او اي حاجه زي كده، هيلاقي في عاكس قدامه، هيبين العصايه البيضاء اكتر، فهيعرف ان ده شخص كفيف. فبالتالي هيعمل ايه؟ خلاص هو عارف ان ده شخص كفيف، يعني مش شايفه، فهو اللي لازم هيتفاداه. ماشي. هو العصايه كانت هي عباره عن ايه برضه؟ هي عباره عن مجموعه من العقل. جميل. عباره عن مجموعه من العقل اللي هي عارفه الانبوبه الفاضيه؟ عباره عن مجموعه انابيب فاضيه، يا اما بتخش في بعض زي التلسكوب كده، او ان هي بتتطبق على بعض. فالعقل كلها بتتطبق على بعض. ماشي. العقل دي كلها من جوه مربوطه بايه؟ مربوطه باستك، ومن فوق في مقبض، وطالع من المقبض شريط. الشريط ده الفايده بتاعته على فكره مهمه جدا جدا، ان الشخص الكفيف بيحط الشريط ده او الاستك اللي طالع فوق خالص من العصايه في ايده، جوه الايد، يعني بيدخل ايديه جوه الاستك ده. طب ليه؟ عشان لو حصل حاجه لا قدر الله او اي حاجه زي كده، العصايه ما تقعش من ايده. يعني حد خبط العصايه اتخبطت خبطه جامده وات ايفر، العصايه لما ما تقعش من ايده وينزل يقعد يدور عليه في الشارع، لا هي خلاص كده، حتى لو فلتت من ايده ماشي، هي ممسوكه في في معصم اليد لانها داخله بالاستك او الشريط جواها. تمام. العصايه من تحت يا اما فيها حته جلده او كاوتشه، وده معمول طبعا عشان ما يبقاش الصوت عالي جدا ويعمل ازعاج، او فيها كوره. الكوره دي بتبقى احسن طبعا، ده النوع اللي انا بشجعه. يعني العصايه ليها مقياس، هو الطول المناسب اللي هو الطول بتاع المناسب بالنسبه لكل شخص. طبعا احنا الاطوال بتاعنا بتختلف من شخص لاخر. فالطول المناسب للعصايه اللي هو تكون طول العصايه واصله لغايه فم المعده، او اللي هم بيسموه منتصف التجويف الصدري، او المسافه اللي بين الضلوع بتاعتنا يمين وشمال، في مسافه في النص كده فاضيه، هي دي اللي احنا بنسميها منتصف التجويف الصدري، او نسميها فم المعده. هو ده الطول المناسب للعصايه. طيب انت عارفه احنا ليه بنقول الطول المناسب للعصايه؟ ليه؟ لان لو العصايه قصيره هيحصل هتلاقي الشخص ماشي عامل ازاي؟ موطي لقدام. بالظبط كده، عملت له رسمه وعملت له حاجه صحيه مش كويسه في جسمه. ولو العصايه طويله اوفر زياده، هتلاقي الشخص عامل ازاي؟ راجع لورا براسه ورقبته. بالظبط، وبجسمه كمان هتلاقي ظهره نفسه حتى مرمي لورا. دي برضه من ضمن الحاجات اللازمات اللي احنا كنا بنحاول نعالجها في المحاضرات اللي فاتت واتكلمنا عليها. طب ليه بنعالجها؟ لان الكورس بتاعنا مبني على حاجتين: الاستقلاليه والامان. الامان، من غير الامان مفيش اي حاجه هتحصل، يبقى كل الكورس كده ملوش لازمه. لكن احنا بنحقق في الكورس بتاعنا عنصر الامان. لما الشخص يبقى عنده لازمه معينه، زي ان هو عشان العصايه قصيره تاني ظهره، او مرجع ظهره لورا ورامي رقبته لورا، وعشان العصايه طويله. طب ما هو دي اساسا لازمه من ضمن اللازمات اللي احنا كنا بنعالجها، اللي هي بالتالي بتخلي الجسم مش متزن، وبالتالي ما بتحققش عنصر الامان. صح كده ولا انا غلطان؟ ايوه مظبوط. تمام. طيب يبقى احنا الاول دلوقتي عرفنا الطول الاساسي بتاع العصايه ماشي،
وعرفنا ليه ما تبقاش طويله وليه ما تبقاش قصيره، وعرفنا شكل العصايه. تطورت العصايه برضو، بقت العصايه اللي بيسموها الكترونيه او سمارت، اي حاجه من هذا القبيل، اللي هي عباره عن ايه بالظبط من الاخر، اللي هي بتصدر اهتزاز معين. يعني انا دلوقتي ماشي بالعصايه بتاعتي، هنتعلم دلوقتي ازاي نمشي بالعصايه. ماشي بالعصايه، فقبل ما العصايه تخبط في حاجه معينه بيحصل فايبريشن في المقبض بتاع وانا شايف ان هي مش فارقه. ليه؟ لان وانت ماشيه بالعصايه ايه اللي هيخبط قبلك؟ العصايه. تمام. طب لما انا احط اوبشن زي ده كده انا في امان، لان ما العصايه هتقول لي كل حاجه قبل ما انا اوصل للخطر ده. بالظبط. يبقى الفايبريشن ده بيحمي ايه؟ ده بيحمي العصايه، مش بيحميني انا. قبل العصايه ما هتخبط هي دي فايبريشن. طب انا فرق بالنسبه لي ايه؟ ما انا قبل ما هخبط العصايه هتخبط، هتعرفني ايه الحاجه اللي قدامي. فانا شايف ان هي اوبشن مش قد كده يعني. طبعا هي ارتياحات نفسيه طبعا. زودوا برضو في عصيان اللي هو الجي بي اس حطوه بشريحه معينه وتشتغل بيها وتوجهها. طب ما انت عندك الجي بي اس في الموبايل بتاعك، هتشغل الجي بي اس في الموبايل، تحط فرده سماعه واحده بس في ودنك، ما ينفعش تلف ودنك الاثنين لان انت بتعتمد عليها في المشي طبعا، وهنشوف دلوقتي ازاي، وانت عارف الخريطه. اهم حاجه بس في العصايه ان احنا نظبط الاتجاه بتاعنا. ده كده التطور بتاع العصايه. والعصايه عايز اقول لكم على حاجه، دي هويه الشخص الكفيف. يعني دي اللي بتعرف الناس انت شخص كفيف ولا مش شخص كفيف. انت شخص اعمل حسابي ان انت مش شايفني فانا اللي اخد بالي منك عشان ما اخبطكش، ولا اتعامل معاك بانك انت شخص عادي. فعشان كده بقول هي دي هويه الشخص الكفيف. ده كده بالمختصر كل حاجه عن العصايه، يعني فكره بسيطه عنها. طيب هل العصايه دي يعني ليها تكنيك معين؟ يعني احنا بنستعملها ازاي؟ احنا بنمشي بيها كده وخلاص ولا هي ليها نظام؟ لا طبعا ليها نظام كبير، وفي حاجه بتقال دايما: لو اردت ان تقتل كفيفا اعطيه عصا بدون تدريب. بس دي كلمه يعني كلمه واضحه جدا جدا ان تدريب العصايه تدريب مهم جدا. ما ينفعش انت ما تكونش عارف حاجه عن العصايه تروح واخد العصايه بتاعتك ونازل بالبيوت وعماله تتمشي في الشارع. لا طبعا. بقرر انه ما حدش يستخدم العصايه الا اذا كان واخد كفايه من التدريبات. طبعا. نبدا بعد كده نشوف ازاي نمسك العصايه. هنمسك العصايه ازاي؟ عشان نمسك العصايه احنا بنمسك العصايه منين؟ من المقبض بتاعها من فوق، مش من تحت، من المقبض من فوق، لان نهايه المقبض عند المكان اللي احنا وصفناه دلوقتي في جسمنا. تمام. طيب بنمسك العصايه من فوق. بنمسكها ازاي؟ عارفه احنا بنسلم ازاي على الناس؟ بنمد ايدينا. جميل. بيبقى الابهام لوحده والاربعه التانيين لوحدهم. تمام بالظبط كده. العصايه اكنها بتسلم عليك، انت بتمد ايدك تسلم على العصايه. ماشي. وطبعا احنا لما نيجي نسلم بنحرك ايدينا شويه ناحيه الجسم لجوه، يعني بنحرك ايدينا اليمين ناحيه جسمنا جوه شويه، فبالتالي بنخلي العصايه في منتصف الجسم. طب نقربها اكتر. يعني ايه في منتصف الجسم؟ يعني عارفين الحزام، التوكه بتاعت الحزام عند المنطقه دي، او عند فم المعده، او عند التجويف الصدري، فهتبقى ايدينا في المنطقه دي. ماشي، عشان تبقى في منتصف الجسم بتاعنا بالظبط. تمام. طيب في ناس بتمسك العصايه بايديها كده. ماشي. في ناس بتستعمل صباع السبابه ان هي اللي بتحرك العصايه. يعني في ناس بتحرك العصايه بمقبض الايد او معصم الايد فقط هو اللي بيتحرك. مقبض الايد او معصم الايد فقط هو اللي بيتحرك، مش الدراع كله. هنقول ازاي؟ معنى كده ان المنطقه من الكوع، انا طبعا ايدي متنيه عشان اجيب العصايه في نص جسمي، يبقى معنى كده ان المنطقه من الكوع للمعصم ثابته ما بتتحركش. بالظبط كده، ما بتتحركش خالص. انت كل اللي بيتحرك فيه مقبض الايد او معصم الايد. وفي ناس كمان بتسهل على نفسها وبتحرك العصايه بايه؟ بالسبابه، بصباع السبابه. نعم، بتفرد السبابه. ايوه، وتبدا تحرك العصايه دي. تمام. يعني بتحط الابهام فوق وبتفرد السبابه على يمين العصايه وبتلم الثلاث صوابع الباقيين عشان تثبت بيهم العصايه في الايد، صح كده؟ بالظبط كده.
تمام. انت عليك تختار تشوف اني اسهل ليه. ماشي. بس اهم حاجه زي ما انا قلت الدراع طبعا ما بيتحركش، بقيه الدراع ما بيتحركش. طبعا لازم تحافظ على اتزان العصايه في المكان ده. ليه؟ لان لو اتزان العصايه ما بقاش في المكان ده، بقى منحرف يمين او منحرف شمال، انت اوريدي هتلاقي نفسك رحت يمين او رحت شمال. تمام. طيب دلوقتي احنا مسكنا العصايه بالمسكه دي. الحركه بتاعت العصايه ازاي بقى؟ العصايه دي عباره عن ايه؟ عارفين، بصوا، والشخص الكفيف بعد ما بقى كفيف البصر اصبح ان هو بيستعمل حاسه اللمس اكتر، فبيستعمل حاسه اللمس بايديه. طبيعي ان هو مش هيوطي على الارض ويقعد يحسس عليها عشان يشوف الخطوه اللي جايه واللي بعدها والكلام ده كله، او حتى لو عملها برجله برضه هينخدع ومش هيعرف يمشي. تمام. فبالتالي العصايه دي عباره عن ايدك اللي طولت عشان تلمس الارض وتتلمسها وتكتشف الخطوه بتاعتك اللي لسه انت ما عملتهاش، اللي هي تقول لك خلي بالك هنا في خطر، او اتفضل هنا الطريق زي الفل. طيب بتتعمل ازاي؟ بصوا، انا دلوقتي بتحرك رجلي يمين قدام ورجلي الشمال ورا، وبعد كده رجلي الشمال قدام ورجلي اليمين ورا. دايما العصايه قدام الرجل اللي ورا. يعني ايه؟ يعني انا دلوقتي هبدا امشي، بجيب العصايه يمين عشان اشوف الخطوه اليمين اللي رجلي هتخطيها، وارجع اوديها شمال عشان تكون رجلي الشمال هتخطي بعد ما تكون رجلي اليمين ايه؟ خطت الخطوه. واضحه؟ ممكن تقولها تاني برضو عشان تأكيد. طيب دلوقتي احنا ماسكين العصايه بايدينا بالمسكه اللي قلنا عليها. هبدا اتحرك. ماشي. العصايه بتعمل ايه؟ استكشاف للحركه القادمه. ماشي. يعني العصايه مش عند رجلك اللي هي خطت، لا، العصايه بتعرف الخطوه بتاعت رجلك اللي ورا عشان رجلك اللي ورا تخطي ولا ما تخطيش، في خطر ولا ما فيش خطر. ده اللي هي بتعمله ايه؟ العصايه. فهنعمل ايه؟ انا دلوقتي رجلي اليمين قدام ورجلي الشمال لورا، ده طبيعه المشي. فبالتالي العصايه هتكون موجوده فين؟ عند رجلي اليمين الشمال قدام والشمال ورا. برافو عليك. العصايه عرفت ان اللي قدام رجلي الشمال كويس، اروح انا مطلع رجلي الشمال، وانا بطلع رجلي الشمال بتكون العصايه راحت فين؟ قدام رجلي اليمين. برافو عليك. وهكذا. بس في حاجه بقى يا مستر عايزه اقولها. دلوقتي احنا اول ما بنبقى واقفين يعني واخدين وضع الثبات بتبقى رجلنا الاثنين جنب بعض. هل انا قبل ما امد رجلي اليمين هعمل سكان بقى قدامي حبه شويه كده؟ طبعا ده اكيد عشان ابدا اتحرك واشوف ان انا هبدا اتحرك في مكان امن. تمام. طيب الحركه بتاعت العصايه بتكون ازاي؟ احنا قلنا بنعمل سكان، يعني انا بمشي العصايه من اليمين للشمال ومن الشمال لليمين، فانا بعمل سكان على الطريق اللي قدامي. طب بعمله ازاي؟ حركه خفيفه كده خلاص؟ لا، انا عايز امن جسمي، يعني باخد اقصى اليمين بتاعي واقصى الشمال بتاعي. تمام. عشان أأمن جسمي كله. حدود ايه؟ اكنها نص دايره، اعتبريها نص دايره رايحه جايه، نص دايره رايحه جايه. ليه؟ عشان اشوف الجسم كله بتاعي يكون كده انا مغطيه وكده في امان. تمام. طيب بنعملها ازاي؟ زي ما قلنا في اسكان على الارض. طيب حاجه تانية، هو دلوقتي لما نكون ماشيين في الشارع وعايزين نتتبع حاجه معينه مثلا. يعني ايه نتتبع حاجه معينه؟ يعني ايه؟ يعني انا عارف ان انا داخل يمين بعد الاشاره اللي جايه، طيب مش في الحاله دي انا ممكن اتتبع الرصيف اللي انا ماشي جنبه؟ اتتبعه ازاي؟ الاسكان بتاعتي لو الرصيف على يميني، بدل ما اعمل اسكان لغايه رجلي اليمين، لا، انا هخبط الخبطه في الرصيف اليمين. يعني بدل ما اوديها لغايه رجلي اليمين بس، انا همد العصايه عشان تخبط خبطه في الرصيف اللي هو جنب رجلي اليمين، وارجع تاني من رجلي الشمال تاني زي ما كنا. يبقى انا كده بتتبع الرصيف اللي جنبي. ماشي. طيب لو لقيت نفسي انحرفت او المسافه بعدت، لا، احاول ارجع تاني كما كنت واشوف الرصيف فين عشان امشي الاتجاه بتاعي الصحيح. لان احنا زي ما قلنا ايه، انا هحود يمين عند الاشاره. تمام. او بعد الاشاره سيان. طيب لو عند الاشاره خلاص الرصيف خلص، ما هي دي الاشاره، ما اروح داخل يمين، انا كده بتتبع ايه؟ الرصيف. تمام.
تمام. بتختلف طبعا حاجات في العصايه في ايه. يعني لو انت ماشيه مثلا على سيراميك او باركيه او بورسلين او رخام، اي الحاجات الصلبه دي العصايه بتختلف في المشي فيها عن الاماكن الايه، التربه اللي فيها تراب او تربه صخريه، الارض الصخريه او الارض الرمليه. ليه؟ انا هنا بعمل اسكان في الاماكن الصلبه، انا بعمل اسكان عادي جدا مفيش مشكله. تمام. طيب في التربه الرمليه انا لو جيت عملت اسكان ده انا هبهدل الدنيا. اولا انا هدومي هتتبهدل من التراب هيجي عليا وهيطلع عليا هيبهدلني انا، وهيخلي يعمل ازعاج في المكان نفسه، وهيخلي الناس نفسها تتضايق. ففي الحاله دي انت بتعمل ايه؟ انت بتدي خبطه يمين ماشي وخبطه شمال. طب خبطه يمين ازاي وخبطه شمال؟ انا برفع العصايه عن الارض وليكن بحوالي قولي سنتي، نص سنتي، حاجه بسيطه قوي لا تذكر ماشي عشان ما اعفرش الدنيا، وبدي خبطه يمين وخبطه شمال مع احتفاظي برفع العصايه. طب ليه انا بقول سنتي او نص سنتي؟ لانه لعل وعسى يكون في ايه؟ حجر. ده وارد قوي. العصايه في الحاله دي هتحس بيه، لكن لو رفعتها مسافه عاليه الحجر هيعدي من تحتيها مش هياخد باله. فايا كانت نوع العصايه بتاعتك جميل، في التربه الرمليه لازم تعمل التكنيك ده حفاظا على مظهرك عشان ما تبهدلش نفسك. وحتى العصايه هتلاقيها تقيله معاك، انت بتحك في الرمل يعني مش خفيفه. طيب تعالى في التربه الصخريه اللي هي فيها صخور ومش عارف ايه وبتاع، تمام، دي لو انت العصايه بتاعتك فيها كوره من تحت تقدر تعمل اسكان يمين وشمال. ليه؟ لان العصايه هتعمل ايه؟ تطلع فين؟ فوق الحجر وتنزل عادي، تطلع فوق الصخره دي. لكن لو فيها كاوتشه من تحت لا، اعمل اللي بقول لك عليه برضو، نفس طريقه الحركه اللي في التربه الرمليه ماشي، مع الارتفاع العصايه سنتي او نص سنتي هتحس برضو بالصخره. لان في الحاله دي لو عملت سكان زي ما بقول لك هتلاقي العصايه بتشبك في الصخره، وارد انها تشبك في الصخره وانت تتكعبل، وارد. تمام. ده كده بالنسبه لانواع الطرق اللي احنا ممكن نقدر نمشي فيها يعني. لو جينا بعد كده داخلين مثلا في اماكن ضيقه زي باب مثلا، طبعا احنا خدنا ازاي نفتح الباب وازاي نخش مع شخص مبصر. تمام. وبالتالي هتاخدها دلوقتي لوحدك. هتعمل ايه؟ انت خلاص عرفت ان ده باب، فتحت الباب بالمقبض من المقبض بتاعه او الاكره بتاعته ماشي، فتحت فتحه الباب زقيت الباب لجوه، بدات تخش، العصايه بتاعتك بتعمل اسكان عادي جدا. الباب جنبك، مجرد ما انت حسيت ان انت دخلت من الباب لان ده مكان ضيق، فانت لازم تامن نفسك اذا كنت هتخش بوشك او هتخش بجنبك، لان في بيبان ضيقه جدا وفي ناس مننا ممكن تكون جسمها مليان او تخين فمش هتعرف تعدي من الباب يعني ماشي. فمجرد ان انت دخلت من الباب عن طريق الاسكان برضو اللي انت عملته، هتروح برضو رافل الباب وراك زي ما احنا اتعودنا. طب ولو الباب اوريدي مفتوح؟ بعمل الاسكان بتاعي عادي جدا وبخش. لو هو محل هسيبه مفتوح مكانه. لو انا داخل مكتب مثلا او داخل شركه او اي حاجه زي كده، لا بقفل الباب وراك. انا بتكلم على باب المكتب مش باب الشركه نفسه. بس يعني بحدده يمين وشمال صح؟ طبعا عشان اعرف وسعه قد ايه برضه. بالظبط. ما هو البيبان كلها بتطبق عليها نفس القصه دي، ان انا بشوف بالعصايه بتاعتي وسع الباب، اخش بالجنب ولا اخش بوشي، قدامي حاجه ولا ما قداميش حاجه. وبعد ما بخش بشوف بس كان الباب ده يصلح ان هو يتقفل ولا لا، لان طبعا قفل الباب طبعا نوع من انواع الاتيكيت، او يعني بتدي برستيج للشخص حلو يعني انه ما يسيبش الباب مفتوح وراه. طيب احنا كده خلصنا الاماكن المستويه. ندخل بقى على طلوع ونزول السلم. تمام. طيب السلم احنا ماشيين بالعصايه بتاعتنا عادي جدا زي ما احنا. هتلاقي العصايه خبطت فين؟ في اول درجه من السلم. انت لسه ما طلعتش، انت لسه واقف على الارض، بس العصايه خبطت فين؟ في اول درجه من درجات السلم. اقف. هتبدا تعمل ايه؟ اولا هترفع العصايه لفوق عشان تشوف ارتفاع الدرجه دي قد ايه، عشان تقدر تشوف الارتفاع اللي انت هترفع رجلك فيه قد ايه. لان زي ما احنا عارفين يمكن تنطبق عليها برضو موضوع الرصيف، في رصيف عالي قوي عندنا وفي رصيف واطي وفي رصيف واطي خالص وهكذا. فالسلم برضو في العماير والابراج والكلام ده كله برضو في سلالم عاليه
وفي سلالم تريحك وانت طالع هنا، وسلالم تلاقيها صعبه جدا يعني. فبالتالي انت بترفع العصايه بتاعتك عشان تشوف مدى ارتفاع رجلك اللي هترفعه على الدرجه دي. اول حاجه. ثاني حاجه، بالعصايه بتاعتك تزقها لقدام. انت ماسك العصايه من المقبض من فوق وبتحركها من تحت. لما بتحرك ايدك يمين وقدام وورا، انت كده بتحرك العجله اللي تحت، فهتدخلها جوه السلم. شوف مدى عمق السلم، الدرجه دي عميقه ولا كنزه. طب دي هتفيدنا في ايه؟ هتفيدنا لان في سلالم كنزه بتلاقي الواحد ما بيطلعش عليها برجله كلها، يعني بتلاقي القدم بره درجه السلم. في بالذات في الشوزات اللي هي ليها بوز والكلام ده كله، ماشي. فهتلاقي نفسك رجلك بره درجه السلم، مش كل كفه رجلك على درجه السلم نفسها. فدي برضه هتحدد لنا ايه عمق السلم لجوه، الدرجه نفسها عميقه ولا كنزه. حاجه تانية برضه هنحددها العرض بتاع السلم. هو السلم ده عريض ولا السلم ده كنز قوي؟ يعني السلم ده يطلع 2 3 جنب بعض ولا يطلع واحد لوحده بس في الدرجه. عرفنا كل المعلومات دي. ابدا امسك العصايه بتاعتي بمسكه هنا بقى ايه مختلفه شويه، الا وهي مسكه ايه؟ القلم. عارفين لما بنمسك القلم بنمسكه ب3 صوابع، ابهام سبابه ووسطى. ال3 دول هم اللي هيمسكوا العصايه، لكن من تحت المقبض، تمام. وبرضو انا مدد العصايه قدام. طيب انا مدد العصايه قدامي ورافعها سنه صغيره لغايه ايه؟ حرف السلمه ايه اللي انا لسه هخطيه. ابدا اطلع. طول ما انا طالع بلاقي ايه؟ تك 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 تك. اول ما تلاقي مفيش تك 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 تعرف ان انت وصلت، الحمد لله على السلامه. او انت فين؟ عند بسطه ما فيهاش درجات سلم، ماشي. سواء بقى كنت طالع الدور الاول حضرتك ان انا الخص اللي حضرتك قلته عشان بس يعني الناس تركز. انا براجع على كذا حاجه. اول حاجه ارتفاع درجه السلم، 2 عمقها، 3 العرض بتاعها. وبعد كده هبدا اطلع والعصايه قدامي، فهي كل شويه بتقولي لا لسه في درجه، لسه في درجه، لسه في درجه. كل ما هي بتخبط يبقى لسه في درجه. لقيتها ان هي بعد كده مفيش حاجه حصلت، يبقى انا وصلت للبسطه كده. اوكي تمام بالظبط، وصلت للبسطه او وصلت للمكان بتاعي. المهم ان انا كده وصلت لايه؟ لمكان ما فيهوش درجه. تمام. ده كده بالنسبه لايه؟ لطلوع السلم. طيب تيجي ناخد النزول معاه بالمره. يلا. طيب نزول السلم، مسكه ايدك بقى للعصايه هي اللي كنا بنتكلم عليها، اللي هي من المقبض الايد من فوق، هي دي اللي احنا هنمسكها بيها. هنيجي ننزل. احنا دلوقتي العصايه قدامنا، احنا ماشيين بيها عادي جدا، لقينا العصايه نزلت مش على الارض، يبقى ده ايه؟ يا سلم يا حفر اي حاجه. نبدا نكتشف بعد كده بالعصايه ده عباره عن ايه. طيب هي العصايه نزلت مني، ماشي، امدها قدام شويه، لقيت في درجه ثانيه، خلاص يبقى ده كده ايه؟ سلم مش حفر. هبدا اعمل نفس الحاجات اللي انا عملتها وانا طالع هعملها وايه؟ وانا نازل. اللي هو اولا عرض السلم، ارتفاع الدرجه، ماشي، طبعا ده النزول فلازم برضو اعرف انا هنزل قد ايه في النزله بتاعتي. ثالثا عمق الدرجه اللي انا هخطي عليها. يبقى انا كده برضو 3 حاجات. طيب العصايه همدها قدامي، يعني انا ماسكها بنفس المسكه بتاعتي ومددها قدامي، ماشي. هبدا انزل. طول ما انا نازل جميل، انا مش حاسس باي صوت خالص. اول ما ابدا احس تك خبطه كده في الارض، اعرف ان انا ايه؟ قدامي سلمه واخلص، او سلمتين على حسب ما انت مادد العصايه قدامك، سلمه او 2. ده كده النزول بتاع العصايه. اول ما تسمع الصوت تلاقي تعرف ان انت كده ايه؟ وصلت عند البسطه اللي هي المكان اللي ما فيهوش ايه؟ سلم. مع العلم بالنسبه لموضوع السلم، يعني انا افضل ان الشخص يطلع السلم او ينزله من غير عصايه في السلالم اللي هو عارفها. يعني لو انت عارف السلم ده مثلا، خلاص انت مش محتاج عصايه. او ان انت تمسك الدرابزين، ماشي، وتطلع بيه. طبعا في الحاله دي هتقول لي ايه؟ هتتدرب ومش عارف ايه. في جوانتيات كتير جدا بتتباع دلوقتي على فكره بسبب الكورونا ومش عارف ايه وكده، فممكن نستعملها. انا واحد من الناس بستعمل ان انا الصابع اللي هو الاخير خالص بنصر، يعني هو الاخير خالص، ماشي،
بصبع الاخير ده بحسس على درابزين السلم من الجنب، يعني اكني بحسس على الحيطه بتاعت الدرابزين ماشي طول ما انا طالع لغايه ما اوصل فوق. بس طبعا في السلالم اللي انا عارفها او في الاماكن المعروفه يعني. لكن لو حاجة بشوفها لأول مرة، الأأمن والأفضل هو إن أنا أطلع السلم بالعصاية. طبعا، ولو معاكي حد تطلعي معاه، لكن لوحدك بالطريقه اللي انا بقول عليها لا، ما تضمنش. معلومه برضو عايز اقولها ان يعني هندسيا وعلميا وكل حاجه، طول ما في درج سلم الدرابزين نفسه عامل ايه؟ مايل. لما اكون بسطه بتبقى الدنيا مستقيمه، زي السلم بتاع المترو، طول ما احنا طالعين او نازلين الدرابزين ماله اللي هو السير مايل. وان كان ده برضو يعني بقول لك خليك برضو حريص في الاماكن اللي انت عارفها، لان وارد برضو يكون حد عاملها حاجه فنيه بقى كده، يعني عامل ديكور في السلم، اي حاجه من هذا القبيل يعني وارد. طيب عايز اسالك على حاجه. في حديده كده بتبقى مخططه كده، بتبقى في اول السلم في بعض الاماكن، عشان الناس ممكن مثلا بتنظف فيها الشوز او حاجه زي كده. هتعامل معاها ازاي علشان ما تتسببش في اني ممكن مثلا اتكعبل او كده؟ حضرتك وانت ماشيه اساسا هتخبطي فيها قبل ما تخبطي في السلم، العصايه بتاعتك هتخبط فيها قبل ما تخبط في السلم، ماشي؟ شفت اللي احنا عملناه في السلم في اول درجه عشان نعرف كل حاجه؟ هو اللي هتعمليه. انت مجرد خبطت فيها عايزه تعرفي ايه هي دي، هتودي العصايه يمين وشمال، هتطلعيها حته صغيره يمين، هتبداي تتحركي، خلاص انت كده عرفت ان دي ماشيه تروح خطيه عليها، وهتلاقي نفسك وصلت للدرجه. ما احنا قلنا العصايه الميزه بتاعتها ان هي بتعمل ايه؟ بتعمل اسكان. الاسكان اللي بتعمله العصايه، الخطه دي بترسم لك الصوره في دماغك، ده ايه؟ ده كذا كذا كذا، ابدا اتعامل معاه بناء على معلوماتي عنه. هنتنقل للعنصر الثالث، وهو التعامل مع الاشياء الساقطه. كتير مننا بيبقى مثلا ماسك في ايده اي حاجه وبتقع منه، يعني اي حاجه تخبطه، او هو لاي سبب توازنه يختل او كده، فالشيء اللي معاه يقع من ايده. ازاي يعرف مكانه بحيث انه يقدر يجيبه تاني؟ طيب بصي، هو في الحاله دي حضرتك اولا لازم يكون عندنا يعني حاجتين صغيرين. اول حاجه فيهم ان احنا نسترجع ايه اللي حصل يعني ايه. انا وقعت مني مثلا المفاتيح، استرجع كده شويه كده، لو انا ما كنتش مركز قوي ساعه ما وقعت، هي لما وقعت رنت جنب ودني فين؟ على اليمين ولا على الشمال؟ رنت في الجنب ده ولا في الجنب ده؟ دي اول نقطه. النقطه الثانيه، ما مدى معلوماتك عن الجسم اللي وقع منك او الحاجه اللي انت بتدور عليها؟ الحاجه دي مطاطيه هتتنطط ولا هتطير ولا هتاخد مدى ابعد شويه من المكان اللي وقعت فيه، ولا وقعت في المكان ده وسبتت؟ لازم تحدد الحاجتين دول قدامك الاول، تمام؟ بعد ما حددت الحاجتين دول، انا دلوقتي وانا واقف بتكلم معاكي بحط ايدي في جيبي، المفاتيح راح تقع مني. المفاتيح دي جسم صلب، هتقع في مكانها مش هتتحرك. طب هي وقعت منين؟ من جيبي الشمال، يبقى كده بالتالي لما وقعت فين؟ جنب رجلي الشمال. هبدا ادور عليها في المكان ده. طيب ازاي هندور؟ اولا في طريقتين ان احنا ندور بيهم على حاجه. انا هوطي، هنزل اقعد على قرافيسي، ماشي؟ طبعا انا بتكلم على الاندور الاول، في الاماكن في بيتنا في شقتنا كده يعني، ماشي؟ هنزل اقعد على قرافيسي، ماشي؟ القدم بتاع رجلي متجه للامام عادي زي ما هو، ولا يمين ولا شمال. هبدا اعمل بايديا اسكان نص دايره تغطي جسمي. النص دايره دي بتبدا من عندي وتوسع توسع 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 لغايه ما تجيب اكبر مدى لايديا، تمام؟ لقيتها اوكي، ما لقيتهاش اروح واخد خطوه تاني في نفس الاتجاه واعمل نفس الحركه تاني لغايه ما الاقيها. طيب انا دورت قدامي، لا ده الحاجه مش قدامي، الحاجه وقعت على شمالي، اروح مدي جسمي للشمال واخلي قدم الرجل برضو لقدام وابدا اعمل حركه الاسكان اللي احنا قلنا عليها، ماشي؟ طيب ده في الاماكن اللي عندنا في البيت. طب احنا يا ترى نقدر نعمل الكلام ده في الشارع؟ لا طبعا، مش نقدر بايدينا طبعا. فهنعمل هنثبت رجل من الرجلين، وبالرجل الثانيه
هي اللي هنعمل بيها الاسكان. لقيت لغايه ما تجيب رجلي ايه اكبر مدى. طب لقيتها اوكي، ما لقيتهاش اروح مرجع رجلي اللي انا بدور بيها واطلع بخطوه تاني لقدام برجلي الثابته، واطلع رجلي اللي كنت بدور بيها هي ابدا ادور بيها. ما ادورش برجلي دي شويه ورجلي دي شويه، لان كده انا هفقد الاتجاه على فكره. هي دي النقطه اللي احنا بنتكلم فيها بس، ماشي؟ ان انا كده هفقد الاتجاه اللي انا بدور فيه، فممكن انا نفسي دورت في الاتجاه ده كذا مره، ماشي؟ عشان كده بيقولوا هنثبت رجل، يعني هنثبت الشمال مثلا وندور باليمين. ما لقيناهاش هنرجع رجل اليمين مكانها ونخلي الشمال تاخد خطوه تاني لقدام، او هتحود شمال او هتحود يمين ايا كان، المهم الشمال ثابته واليمين هي اللي بتدور، او على حسب راحته التاني. يعني لو في اللي هو شخص بيحب يدور برجله الشمال اوكي، المهم تبقى في رجل ثابته ورجل اللي هي بنعمل بيها ايه الاسكان وندور بيه. تمام؟ طيب لو الحاجه دي بتتنطط، يعني زي مثلا حاجه مطاطيه، اسمه ايه بتاع اللي بتحطه في شعرك ده؟ طوق او توكه. الطوق ده، الطوق بينزل بينط له نقطتين ثلاثه كده، فانا هبدا ادور في الاطار اللي انا ودني كانت مركزه معاه لغايه اخر حاجه سمعتها. يعني هو لما نزل عمل تك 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 مثلا، ماشي؟ انا ودني مركزه معاه الاصوات دي اخرها كان في انهي حته في انهي مكان. ممكن اتحرك بجسمي، ماشي، اتحرك برجلي عادي جدا، وابدا اعمل حركه الاسكان اللي احنا قلنا عليه سواء بايديك او برجليك، مش فارقه كتير. تمام؟ يعني هديكم اكزامبل صغير لسه حاصل معايا. انا باخد شاور، الصابونه وقعت من ايدي. طب ما هي الصابونه دي احنا قلنا لازم نعرف ايه طبيعه الماده. الصابونه دي لو وقعت على سيراميك هتجري، بالتالي بقى لما يكون سيراميك وفيه ميه هتجري اكتر. لما وقعت انا حددت تقريبا فين المكان اللي وقعت فيه، بدات اعمل اسكان في المكان ده ووسعت الاسكان بتاعي لغايه ما لقيت ان انا عارف ان دي صابونه، الصابونه هتتزحلق على السيراميك، وبالذات لما يكون في ميه فهتتزحلق اكتر مع الميه. ممكن اقول خبرتي في الموضوع ده؟ يا ريت اتفضلي. هو انا لما بيقع مني حاجه ليها صوت بقف، يعني اخد وضع الثبات كده لمده ثانيه او 2، وبعمل استرجاع للاصوات اللي حصلت. مظبوط. هو طبعا لو الحاجه ملهاش صوت دي خلاص، يعني مفيش غير ان انا احاول اتخيل هي فين وادور بقى واعمل الدوائر اللي حضرتك قلت عليها. لكن لو هي ليها صوت بشوف هل الصوت ده حصل ان الحاجه دي طارت ونزلت في مكان ولا اتدحرجت. يعني مثلا الطوق، نرجع للطوق التاني، الطوق لو نزل بطريقه معينه هيعمل زي عجله العربيه، يعني هيعمل سكرول على الارض. فانا اشوف بعد ما بيعمل السكرول ده بيبتدي يقع على جنبه، فبيعمل صوت، بيعمل تك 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 تك. فانا بشوف، بعمل استرجاع للذاكره بتاعتي. طبعا انا وداني بدات تتعلم ان انا استخدم الحواس الاخرى او الحواس البديله. فغالبا بعد ما بسترجع الاصوات دي وحصلت ازاي، بحط ايدي في نفس المكان بالظبط، بينزل فوق الحاجه اللي وقعت مني. طبعا ده مش بيجي في يوم وليله، لكن التدريبات مع التوافق اللي بين الودان والعقل بتجيب الحاجات دي. محاضرتنا لسه ما خلصتش، نتقابل معاكم في الجزء الثاني.